السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الإخوان. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا البارتية 3 من الكونتابيليتي دي سوسيتي. كما شفنا البارتية جوج شفنا كيفاش نحسبوا لو دغوا دونجستخمون بالنسبة لواحد لابور لي هو بيور اي سامبل. بالنسبة لواحد المعلومة بغيت نقولها لكم بالنسبة لي دغوا دو تامبر. هاد لي دغوا دو تامبر قلت لكم أن كل ورقة كتلصق فيها واحد التمبر ديال 20 درهم. التمبر ديال 20 درهم مؤخرا مبقاش كيتطبع، يعني فاش كدير الشركه لي ستاتيو كتحسب هذيك 20 درهم من عند نوطي، كيحسبوا ليها 20 درهم، ولكن التمبر ما كيدارش على لي ستاتيو حيت مبقاش اصلا كتطبع. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نحسبوا لابور ا تيتر 1 اورو، كيفاش نحسبوا لي دروا دونجستخمون بلوطو لي دروا دونجستخمون بالنسبه لواحد لابور اللي هو ا تيتر 1 اورو. نبداو على بركه الله. كما شفنا في فيديو البارتيه جوج، كيفاش نحسبوا لي بارتي، كيفاش نحسبوا لي دروا دونجستخمون بيور اي سامبل. قلنا ان لي دروا دونجستخمون بيور اي سامبل كيتحسبوا بالكابيتال فوا 1%. بالنسبه لي دروا دونجستخمون ا تيتر 1 اورو كيتحسبوا بواحد الطريقه اخرى. هما ils sont imposés aux droits de mutation selon la nature du bien. يعني هذاك لو دروا دو ميتاسيون ولا لو دروا دونجستخمون، هذاك لوطو اللي كيتستعمل كيتغير على حسب لو بيان اي لامبوتاسيون دوني او باسيف. يعني هذيك لامبوتاسيون ديال الباسيف فين تدارت، يعني شنو هو لابور ا تيتر 1 يورو، هو واحد لاكتيف وكيجي معاه واحد الباسيف. هذاك الباسيف فين تدارت ليه لامبوتاسيون، واش في التيران، واش في المارشانديز، واش في شي حاجه موبيليير، واش ايموبيليير، واش اون في دي كوميرس. على حسب هذاك فين دارت ليه لامبوتاسيون كتغير لوطو. نشوفوا لي طول اللي كاينين. Les apports à titre onéreux est imposé au tarif du droit de mutation selon le taux proportionnel suivant. كاينين ثلاثه ديال لي طول اللي كاينين، ماشي بزاف. كاين 6%، وكاين 1.5%، وكاين 1%. امتى كنستعملوا 6%؟ الا كانت لامبوتاسيون كدار على واحد لي زيليمون اللي هما انكوربوريل، كلكم كتعرفوا لي مو انكوربوريل، وعلى لي موبل و droit immobilier. يعني اي حاجه اللي هي immobilier، يعني لي تيران، لي كونستركسيون، لي باتيمون، اي حاجه immobilier كدير ليه كدير. اي حاجه immobilier لو طو اللي كنستعملوه هو 6%. بالنسبه ل 1.5% يمكن كنستعملوه 1.5 كنستعملوه الا درنا لامبوتاسيون على لا مارشانديز ولا على الكريونس كليون. اوبجي موبيليير، هاد لوبجي موبيليير ممكن يكون مارشانديز، ماتيريال يعني ماتيريال ديفير، ماتيريال دو ترونسبور، ماتيريال دو بيرو. لي موبيليير مثلا موبيليير دو بيرو، لي فييكول يعني ماتيريال دو ترونسبور اكسيتيرا. وبالنسبه 1% كنستعملوه الا درنا لامبوتاسيون على واحد لي في دو كوميرس ولا ديبو اي كوسيونمون. نشوفوا واحد التمرين باش تفهموا اكثر كيفاش نحسبوا لي دروا دو دونجستخمون بالنسبه لواحد لابور اللي هو ا تيتر اونيرو. كنشوفوا واحد التمرين باش تفهموا مزيان. نشوفوا هاد لو كا. اون سوسيتي اي كونستيتيي با دو اسوسيي ا اي بي. لي زابور سون، يعني واحد الشركه تكريات بجوج ديال لي اسوسيي ا و بي. ا اشنو جاب؟ ا جاب واحد لابور نيميرير، يعني جاب 100,000 درهم. مسيو بي اشنو جاب؟ جاب واحد لابور اون ناتور، جاب واحد التيران، جاب كريونس كليون، وجاب ستوك دو ماتيير، وجاب واحد لو ديت معاه. يعني جاب ممكن يكون فورنيسير، المهم حنا واحد لو ديت، يعني جاب معاه واحد الباسيف. يعني هذا هو واحد لابور اللي هو اون ناتور، وهو واحد لابور اللي واش ابور ا تيتر اونيرو ولا واحد لابور اللي بيوري سامبل. هذا واحد لابور اللي هو ا تيتر اونيرو، حيت كاين لاكتيف ومعاه الباسيف. مزيان. غنشوفوا الترافاي اللي غنديرو حنا غنحسبوا لي دروا دو انجسترومون في 4 ديال الحالات. الحاله الاولى هو الباسيف امبوتي بروبورسيونيلمون او زابور. يعني بروبورسيونيلمون، اش كتعني هاد بروبورسيونيلمون؟ وهاد بروبورسيونيلمون هي اللي كتعاود بزاف في الامتحانات وفي لي زيكزيرسيس. بروبورسيونيلمون يعني مثلا كنشوف التيران، كنشوف النسبه ديال التيران في الكابيتال اللي هو اتيتر اونيرو، يعني ماشي الكابيتال كله، يعني في هذاك لابور اللي هو اتيتر اونيرو كنشوفوا شحال النسبه ديالو. مثلا كان عندنا واحد التيران كنشوفوا النسبه ديال هذاك التيران في لابور. كنجيبوا هذيك النسبه اللي حسبناها، مثلا حسبنا 25%، كنجيبوا هذيك 25% كنضربوها في لو ديت، كتعطينا واحد المونطو. هذاك المونطو هو اللي كنضربوه في هذاك لوطو ديال لامبوتاسيون، على حسب واش 6% ولا 1.5 ولا 1%، على حسب. ها هو كيخرج لنا واحد لو دروا دونجستخمون ديال هذاك لو بيان. كنمشي لو بيان الثاني كنديرو نفس العمليه حتى كنجمعو في الاخر لي دروا دونجستخمون ا تيتر اونيرو.
وملي كنحسبوا لو droit d'enregistrement à titre onéreux كنزيدوا ليه لي droit d'enregistrement pur et simple باش تعطيني droit d'enregistrement ديال لا كرياسيون. حيت قلنا الا كان عندنا واحد لابور ميكس، حيت هذا واحد لابور ميكس، قلنا لابور ميكس هو لو droit d'enregistrement pur et simple زائد لي droit d'enregistrement à titre onéreux. بالنسبه للبوتيز الثانيه اللي غنشوفوها هي ان لو باسيف امبوتي سور لو تيران. يعني الباسيف درنا لامبوتاسيون سور لو تيران. كنجيبو هادي ديال لو ديت كنضربوها في لوطو ديال لو تيران. يعني لو تيران هو واحد الحاجه ايموبيليير غنضربوه في 6%، وهاي لي دروا دونجسترومون خرجات. بالنسبه للحاله الثالثه هي لو باسيف امبوتي سور لي ستوك، والحاله الرابعه لو باسيف امبوتي واحد النسبه على لي ستوك وواحد النسبه على لو تيران. غنشوفو نبداو في البوتيز الاولى. البوتيز الاولى كتقول لنا لو باسيف امبوتي بروبورسيونيلمون او زابور. قلنا ان هاد لابور اللي عندنا ولا هاد الكابيتال اللي عندنا هو واحد الكابيتال اللي هو ميكس، واحد لابور اللي هو ميكس. الا كان عندي واحد لابور اللي هو ميكس كاينين ثلاثه ديال ليطاب اللي خاصني نديرهم. ليطاب الاولى كنحسب لابور بوري سامبل. ليطاب الثانيه كنحسب لابور اتيتر كنحسب لو دروا دونجسترومون، عفوا كنحسب لو دروا دونجسترومون ديال لابور بوري سامبل زائد لو دروا دونجسترومون ديال لابور اتيتر اونيرو من بعد كنحسبوا لو دروا دونجسترومون جلوبال ديال لابور ديالنا. غنبداو نشوفوا هنا. انا حط لكم المعطيات اللي كاينين عندنا في التمرين باش ما نرجعوش كل مره نشوفوا هذاك الديبو. نخليو هاد المعطيات هنا ونحسبوا الكابيتال. اول حاجه كديرها كتحسب الكابيتال. علاش كتحسب الكابيتال؟ حيت كتحسب الكابيتال حيت غادي نحتاجوا هاد الكابيتال باش نحسبوا لو دروا دو لونجسترومون اللي هما بيوري سامبل. باش نحسبوا الكابيتال هو هذاك لابور نيميرير كنزيدوا ليه الحوايج ديال لاكتيف وكنقصوا ليه الحوايج ديال الباسيف. يعني هي 100,000 درهم زائد 900,000 درهم زائد 100,000 درهم زائد 225,000 درهم وكنقصوا ليه 225,000 درهم. تعطينا في التوتال 1,100,000 درهم. ملي كنحسبوا هاد لو كابيتال كنمشيو نحسبوا لو كالكول دي دروا دونجسترومون بوري سامبل. لي دروا دونجسترومون بوري سامبل هي هذاك الكابيتال فوا 1% اللي غتعطينا 11,000 درهم. غنمشيو ليطاب الثانيه. قلنا ليطاب الثانيه هو الكالكول دي دروا دونجسترومون التيتر اونيرو. كيفاش كنحسبوهم؟ هنا عندنا بروبورسيونيلمون. الا عطانا بروبورسيونيلمون اش كنديرو؟ كنجيو هنا كنحطو لابور، كنحطو لو مونطون، كنحطو البورسونتاج، كنديرو لامبوتاسيون دو باسيف، كنديرو هنا لو طو وكنديرو هنا لو دروا دونجسترومون. ياك الطابلو هكا كيدار. وكنمشي هنا كنحط هذيك لي بيان اللي جايبهم هذاك اللي عنده هذاك لابور اتيتر اونيرو. يعني كنحطو لي بيان ديال مسيو بي. كنحطو غير هذاك ديال هذاك اللي عنده هذاك لو ديت. كنحطو على التيران والكريونس والمارشانديز. ياك انا كنحطو لي مونطون ديالهم. الشارك كناخدو من المعطيات وكنحطو هنا. كنحطو هنا لي مونطون ديالهم وكنديرو توتال. الحاجه الاولى نبداو نشوفو لي بورسونتاج. نشوفو هاد 900 درهم شحال كتمثل في هاد لابور. باش نحسبو شحال كتمثل في لابور كنديرو 900,000 مقسوم على 1,225,000 كتعطينا واحد النسبه كنضربوها في 100 باش تعطينا البورسونتاج، يعني 72%. هيا كنحطو هنا 72%. كنمشيو نشوف عاوتاني البورسونتاج ديال الكريونس شحال كتمثل هاد الكريونس في لابور. باش نحسبو شحال كتمثل كنديرو 100,000 كنقسموها على 1,225,000 كتعطينا وكنضربوها في 100 باش تعطينا البورسونتاج كتعطينا 8%. كذلك النسبة للفان كنديرو نفس العملية. كنديرو 225,000 كنقسموها على 1,225,000 كنضربوها في 100 باش تعطينا 20%. أنا في التوتال خاصني نلقى 100. أنا في التوتال خاصك تلقى 100، خاصك تلقى 100%. ملي كدير هاد العملية كنمشيو دابا كنحسبو لامبوتاسيون او باسيف. يعني كنمشيو كنجيبو هاد لو ديت غنديرو ليها لامبوتاسيون ديالها غدار 72% في لو تيران، 8% في الكريونس، و 20% في المارشانديز. يعني باش نحسبوا هذاك المونطو ديال لامبوتاسيون على لو تيران كنديروا المونطو ديال لو ديت، يعني المونطو ديال الفورنيسور ولا ديال لو ديت كنحطوه هنا كنضربوه في 72% غادي تعطينا 180,000. بالنسبه لهنا غادي نجيبو عاوتاني لو ديت غادي نضربوها في لو طون اللي كيمثلو لابور بالنسبه للكابيتال. بالنسبه لهاد لابور اتيتر اونيرو كنضربوه فوا 8%، كنضربوه فوا لو ديت كتعطينا 20,000. بالنسبه للمارشانديز نفس العمليه كنديرو لو ديت فوا البورسونتاج ديال لا مارشانديز في لابور كتعطينا 50,000. هنا كنمشيو خاصنا نجبدو لي طون. كنشوفو هنا شنو عندنا. كان عندنا هنا لو تيران. لو تيران هي واحد الحاجه ايموبيليير. ياك
هي ايموبيليير، يعني لو طون ديالها هو 6%. كنحطوه هنا. كنشوفو هنا كريونس، لأن الكريونس كليو فين كاينة لو طو ديالها هو 1%. 1,5%. كنحطوه هنا. نشوفو لي مارشانديز. شفنا هداك الطابلو اللي عطيتكم، لي مارشانديز فين كاينة. لي مارشانديز لوطو ديالها هو 1.5% حتى هي. ملي كنجيب لوطو كنجيب هاد لامبوتاسيون اون باسيف، يعني 180,000، كنضربها فوا 6 كتعطينا هاد المونطو ديال لي دغوا دو لونجسترومون ديال لو تيران. هنا كنضرب 1.5 فوا 20,000 اللي هو لامبوتاسيون باسيف، كتعطيني 300,000 اللي هي لو دغوا دو لونجسترومون بالنسبة لي كريونس. وهنا كنحسبو عاوتاني 1.5 فوا 50,000 اللي هي تعطينا لو دغوا دو لونجسترومون ديال المارشانديز. وهنا كندير التوتال باش نحسب لي دغوا دونجسترومون التوتال ديال هاد لابور. ملي كنحسب هاد لي دغوا دونجسترومون، ملي كنحسب هاد لي دغوا دونجسترومون ديال لابور ا تيتر اونيرو، كنمشي ليطاب الثالثه. ليطاب الثالثه هي ان كندير لي دغوا دونجسترومون بالنسبه لهاد لابور ميكست. بالنسبه لهاد لابور ميكست هنا عندنا لو دغوا دونجسترومون ديال لابور ميكست هي لي دغوا دونجسترومون ديال لابور بيغ اي سامبل زائد لي دغوا دونجسترومون ديال لابور ا تيتر اونيرو. يعني كنديرو لابور لي droits d'enregistrement ديال لابور بيغ اي سامبل و لي droits d'enregistrement ديال لابور ا تيتر اونيرو، يعني 11,000 بلس زائد 11,850 اللي غتعطينا 22,850 درهم بالنسبة لهاد الحالة. غنمشيو نشوفو ليبوتيز الثانية. في ليبوتيز الثانية قلنا ان لامبوتاسيون غدار على لو تيران. هاد لامبوتاسيون غدار على لو تيران. هذه هي المعطيات اللي عندنا. كنحسبو ديما الكابيتال، كنلقاو 1,000,000 كنمشيو كنحسبو لي droits d'enregistrement ابور بيغ اي سامبل، كنديرو الكابيتال فوا 1% هي 11,000. كنمشيو ليطاب الثانيه اللي هي نحسبو لي droits d'enregistrement ديال لابور ا تيتر اونيرو. هنا عطينا ان لابور كلشي امبوتي سور لو تيران، يعني هاد لامبوتاسيون دايره على التيران كلها. يعني هذاك الباسيف غنضربوه في 6% كله، حيت كله 100% لامبوتاسيون كاينه غير على التيران. يعني كنديرو هاد لو ديت اللي عندنا كنضربوه في 6%. علاش 6%؟ حيت عندنا التيران، والتيران داخل في الحوايج اللي هما ايموبيليير، يعني كتعطينا لي droits d'enregistrement بالنسبه لابور ا تيتر اونيرو. كنمشيو نحسبو دابا لي droits d'enregistrement بالنسبه لابور ميكست. كما قلنا لي droits d'enregistrement بالنسبه لابور ميكست هو لي droits d'enregistrement بيغ اي سامبل زائد لي droits d'enregistrement بالنسبه لواحد لابور اللي هو ا تيتر اونيرو، اللي كنحسبوهم 11,000 زائد 15,000 اللي غتعطينا 26,000 درهم. نمشيو نشوفو ليبوتيز الثالثه. في ليبوتيز الثالثه قلنا ان لابوتاسيون درناها على لو ستوك، يعني توتالمون على لي ستوك. اول حاجه المعطيات كنحسبوا ديما الكابيتال، كنلقاو الكابيتال كنمشيو ليطاب الاولى اللي هي لي droits d'enregistrement ديال لابور بيغ اي سامبل اللي هي الكابيتال فوا 1%، غتعطينا عاوتاني 11,000 درهم. ليطاب الثانيه هي لي كالكول دي droits d'enregistrement ديال لابور ا تيتر اونيرو. هنا عاوتاني غنديرو حيت 100% سور لي ستوك، يعني غنديرو ولا لي مارشانديز، يعني هنا غنديرو 25,000 اللي هي لو ديت ديالنا ولا لا فورنيسور، غنضربوه في 1.5 حيت لي ستوك كاينه في الحوايج اللي لو طو ديالهم هو 0.5، وغادي نحسبو غادي نلقاو 3,750 درهم. غنمشيو ليطاب الثالثه. قلنا ليطاب الثالثه هو لي droits d'enregistrement ديال لابور ميكست اللي هو لي droits d'enregistrement ديال لابور بيغ اي سامبل زائد لي droits d'enregistrement ديال لابور ا تيتر اونيرو، اللي غتعطينا هي 11,000 زائد 3,750، غتعطينا في التوتال هي 14,750 درهم. نشوفو ليبوتيز الرابعه. ليبوتيز الرابعه قلنا ان لامبوتاسيون ديال الباسيف درناها 750 اللي هي 200,000 سور لي ستوك و 50,000 سور لو تيران. المعطيات ديما كنحسبو الكابيتال، كنلحقاو الكابيتال كنحسبو لي droits d'enregistrement ابور ديال لابور بيغ اي سامبل. كنمشيو ليطاب الثانيه اللي هي لي droits d'enregistrement ديال لابور ا تيتر اونيرو. هنا كنديرو هنا عندنا 200,000 سور لي ستوك. عندنا واحد الخطا هنا، غنديرو هنا 1.5 ماشي 6%، حيت عندنا لي ستوك القيمه ديالهم هي 1.5، لوطو ديالهم هو 1.5. هنا واحد الخطا، ديرو عاوتاني تعاودو لي كالكول. بالنسبه لهنا 50,000 على لو تيران، يعني لو تيران هو واحد الحاجه اللي هي ايموبيليير اللي هي لوطو ديالها 6%. انا قلبتهم هنا عفوا، نتوما غادي تعاودو ديروا الحساب. المهم هي لا ميثود تعرفوا كيفاش
تحسبوا. لا ميثود هي اللي مهمه، ماشي بالضروره الحسب. غتعاود تحسبوا. هنا غديروا 1.5%، حيت هنا لي ستوك، ولي ستوك لوطو ديالهم هو 1.5. هنا غديروا 6% حيت لو تيران لوطو ديالها هو 6%. غتعاودوا الحساب، غتلقاو لي ريزولطا، وغتمشيو غدوزو ليطاب الثالثه اللي هي لي كالكول لي دغوا دونجستخمون. هنا غديروا لي droits دونجستخمون بيغ اي سامبل زائد لي droits دونجستخمون ا تيتر اونيرو، يعني تلقى 11000 زائد هذاك لوطو اللي لقيتوه في لي droits دونجستخمون بالنسبه لي ستوك وبالنسبه لو تيران. غتعاودوا غتلقاو نتائج اخرين وغتحسبوا التوتال، وغادي يخرج لكم التوتال ديال لابور ميكست. غنكونوا سالينا هاد البارتيه الثالثه. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي غنديروا فيه نكملوا فيه لي فري دو كونستيتيسيون. غنكملوا ان شاء الله داكشي اللي كاين اللي باقي في لي فري دو كونستيتيسيون، وندير واحد التمرين اللي فيه داكشي نجمعو فيه كلشي هادشي ديال لي فري دو كونستيتيسيون. والله يعاونكم، ما تنساوش ديروا ابوني لاشين، وديروا جيم الفيديو، بارطاجيوه مع صحابكم باش كلشي يستافد. الله يعاونكم، تلقاو في الفيديو.